نزلت مفاجأة مش كده ماما؟ الرعب ده بيجروا ورايا يا ماما. صباح الخير. النهارده اول يوم جامعه بالنسبه لي، يعني هما لسه بادئين الدراسه من الاسبوع اللي فات، بس انا النهارده اول يوم جامعه عشان انا ما روحتش الاسبوع اللي فات، ومش عايزه اروح النهارده بصراحه، بس انا مضطره اروح. مضطره. هتقولي لي ليه مضطره تروحي؟ عايزه اشوف اصحابي وخلص شويه اوراق كده. اوراق، هي الاوراق اللي منزلاني غصب، هي دي. قلت بقى لازم النهارده البس اوت فيت خطير، بما ان النهارده اول يوم ليا جامعه. ماليش دعوه بقى من الناس اللي حضرت الاسبوع اللي فات، ماليش دعوه. فايه رايكم؟ بينكي والايلاينر خطير، كل حاجه خطير. جهزت كل حاجه بس ناقص الشنطه. لسه هحضر الشنطه. وماما عامله لي مفاجاه. ماما عامله لي سندوتشات، يعني على اساس ان انا متفاجئه. يب، تعالوا نروح نشوف. وصلنا المطبخ. بصوا يا جماعه، انا عايزه اشهدكم ده السندوتش بتاعي، ودول سندوتشات سكانس. تمام، شايفين 4 سندوتشات ولا 3 تقريبا، وانا سندوتش واحد. شايفين العنصريه في بيتنا؟ التفرقه. ينفع التفرقه دي؟ ينفع؟ انت لسه واكلهم دلوقتي. طب ليه طيب كده؟ طيب يعني دي مش تفرقه وعنصريه؟ لسه واكلهم دلوقتي. صراحه يا جماعه، انا فعلا كان في 4 سندوتشات هنا، بس انا اكلتهم وسبت واحد. يعني هاكله دلوقتي، كمان 5 دقايق هاكله. واكله السندوتشات من قبل ما تروح. يعني ايه طيب؟ انا لسه بقول يعني ماما كانت توفر الكيس. يعني رورو لما تروح المدرسه وما تلاقيش سندوتشات وتكتشف ان هي اكلتهم في البيت، يبقى ده اسمه ايه ده بقى؟ انا عايزه وجبه هنا ووجبه. بجد انا عايزه وجبتين. ينفع كده؟ انا هاخد طيب سندوتشاتك. هي فين السندوتشات؟ ويقول لك هي فين؟ ايه السندوتشات؟ لا رورو نو. رورو دونت دو ذس. بس انا عايزه سندوتشات يا اسكندر. خدتها خلاص يا رورو. يعني خلاص انت ماشي، باي. خلاص يلا باي باي. انا طبعا ملكة التأخير. يلا. بهزر يا جماعة، انا مش متأخرة ولا حاجة، انا بس يا دوبك مفوتة اول محاضرتين 3 كده. معرفش انا رايحة اعمل ايه، بس انا رايحة وطن واقتدارا، مش رايحة بإرادتي ابدا. انا لو عليا ما اروحش اصلا، بس ما علينا، هنعديها المرة دي. انا كنت يعني قاعدة على السرير، كنت مقررة ان انا مش رايحة. من امبارح كنت مقررة ان انا هروح خلاص، بس كنتش قادرة بقى. فكلمت بقى صاحبتي، الو انت فين؟ لقيتها نزلت بتقولي انا نزلت، انا حاساك هتفكسي. قلت لها ايه ده؟ عرفتي منين يا بنت اللعيبه؟ ده انا لسه قاعده على السرير اهو بفكر فعلا افكس فاهمه؟ ايه فاهمين يعني؟ بقول فاهمه. قلت لها خلاص هنزل عشان انت نزلتي بس. شكل حلو قوي، يعني الناس تشوفني تقول ان انا راحة بالي رايق، بس انا مش رايقة، مش عايزة اروح، مش عايزة اعمل اي حاجة. بس اهم حاجة الاوت فيت تحفة. قاعدة دلوقتي باكل الساندوتش اللي فاضل لي. يعني تشكر يا ماما، الف شكر. أنا مش عارفة كنت من غير السندوتشات دي هعمل ايه بجد، لان انا كنت جعانة جدا. وقاعدة بقى بفكر في الحاضر والماضي والمستقبل. لا تحفة. ده سندوتش جبنة، كان فيه سندوتشات الباقية كفتة. فلا ماما صارفة ومكلفة بجد، عشان عارفة ان انا بحب الكفتة. حاسة ان انا قاعدة مستنية اشارة، مستنية حد بس يقول لي اقعدي وهقعد. صدقني يعني انا هسمع الكلام وهقعد على طول من غير اي نقاش. يعني مش هقول لك لا انا هروح الجامعة، لا هقعد عادي. البتنجان اخد البرجر في حتة تانية. تحفة. لما قعدت افكر مع نفسي اكتشفت ان انا بحب، يعني ما عنديش مشكلة اصحى بدري، يعني عادي بحب اصحى بدري، بس ما بحبش انزل الصبح. يعني اصحى كده انزل، لا بحب عادي اعمل نشاطات البيت اليومية، ادخل المطبخ، مش عارف ايه. لكن انزل الصبح دي بالنسبة لي كده خلاص بجد. يعني ما عنديش مشكلة، يعني صحوني عادي بدري، بس ما انزلش.
اكتشفت برضو ان انا بنقص درجات بنقص درجات بالهبل كده، يعني درجات بتروح كده عشان بحضرش. مش عارفه يعني هيستفادوا ايه لما احضر، يعني عاجبهم يعني ان انا اروح مثلا في السكشن انام؟ يعني طب ما كنت نمت في بيتي احسن. ايه الهم ده يا ربي، ايه الهم ده؟ ماشي يا دكتور، شايفاك يا دكتور انت يا اللي بتحاسبني عشان نايمه على السرير، مش نايمه على السكشن عندك. ماشي، براحتك كده كده برضو هنام في السكشن اللي انت عايزه، هنام في المحاضره، يعني هنام في المحاضره، واللي انت عايزه اعمله برضو. ها، هلا قولي كده يا دكتور، العربيه بتاعتك بتركنها فين؟ ها، تركن العربية فين؟ ماشي خلاص، انا اعرف بمعرفتي، اعرف بتركن العربية فين. اصل انا بس عندي كلمتين للعربية بتاعتك. معلش دي 5 مرة اتكلم بس. انا رايحة ليه؟ رايحة عشان احضر 3 محاضرات وان شاء الله عندي كيوت تحفة. رجعت للمطبخ تاني. انا عملت اي حاجة غير ان انا انزل، عملت كل حاجة في الدنيا عشان ما انزلش بجد. عندنا يا جماعة دكتورة اسمها، مش عارفة دكتورة ولا دكتورة، بس اسمها شكرية. فمش عارفة هو بصراحة دكتور ولا دكتورة، يعني لسه ما اكتشفتش يعني. فكل ما اسمع اسمها او اسمه افتكر شكرية طمطم تهز جبال، بس انت قول مول. انا لو شلت المادة دي هيعرفوا ان بسبب الحتة دي. يلا يا رب يا رب احمينا من المرشدين والعصافير والمتعصفرين. يا رب احمينا شكرية طمطم تهز جبال، بس سوري يا دكتور، طبعا بنهزر بس على قفاك شوية. هعتبره الدكتور، يعني دكتور. احلى مسا، سلاماتي كلها للدكتور. الدكتور دلوقتي هجيبك دلوقتي. حاسه ان انا لازم انزل دلوقتي، خلاص الوقت ازف، والوقت كالسيف اللي لم تقطعه قطعك وده شمالك. فاحنا لازم ننزل، لازم. ايه ده، الله شويه مواعين عايزه اغسلهم. ماما برضو كانت مليالي الازازه دي، شربتها برضو. يعني ما اكتفتش بالاكل بس، لا انا شربت برضو الميه يا ماما. اي حاجه عملتها في البيت لو كنت هعمله في الجامعه عملته في البيت. يلا اي خدمه. نزلت مفاجاه مش كده ماما؟ الرعب ده بيجروا ورايا يا ماما. سيبها مع الكلب. ست الجامعة، اكتشفت ان تاني اسوأ حاجة بعد الطالب هي شؤون الطلبة بجد. يعني بيعملوا لك ورقة بطلوع الروح. انا عمالة يا جماعة ادور دلوقتي على السكشن بتاعي، انا نسيت السكشن بتاعي بيبقى انهي حتة بالظبط. وجو شمس، الجو حر، الجو وحش قوي. على العموم انا استدت نفسي خلاص بسبب شؤون الطلبة. لا ده انا عادي مع اللابوبو، يعني اول ما لقيت لابوبو مع صاحبتي ما صدقت شبطت فيها وقعدت العب معاها حبتين 3 4، والدكتور قاعد بيشرح في عالم موازي ويهري في قلبه، بينما انا قاعده وانا واللابوبو نمرح ونلعب. لا حول ولا قوه الا بالله بجد مش عارفه ايه ده. ما علينا، المحاضره كانت جميله يا دكتور، حضرتها لنفسك وشرحتها لنفسك، بينما انا قاعده بلعب في ايدين اللابوبو عايزاها تبقى شكلها مرعب. يلا كله السبب من صاحبتي، المفروض تديها 0 يا مستر. مستر ايه بقى يا دكتور ولا مستر ولا استاذ، اي حاجه بقى. انا هقوم اعلقها في المروحه وارتاح منها، بلا لابوبو بلا